كشف نادي بايرن ميونخ الألماني عن تعرض لاعب الفريق السنغالي ساديو ماني لإصابة في قدمه، مؤكدا غيابه عن مباراة شالكة القادمة السبت المقبل ضمن منافسة البوندسليغا. وشك ماني من ألم في الساق خلال مواجهة البافاري وفيردر بريمن أمس الثلاثاء قبل أن يخرج من أرضية الملعب بطلب منه. قال نادي بايرن ميونخ عبر حسابه في تويتر: ساديو ماني تعرض لإصابة في قدمه ولن يكون متاحا لمباراة شالكة، سيخضع للمزيد من الفحوصات في الأيام القليلة المقبلة. البايرن على اتصال بالفريق الطبي للاتحاد السنغالي لكرة القدم دون تحديد مدة غيابه عن الملاعب. أثارت إصابة المهاجم السنغالي قلق جماهير كرة القدم قبل أقل من أسبوعين على انطلاق مونديال قطر، وكانت تقارير صحفية قد ذكرت أن الإصابة ستبعد ساديو ماني عن نهائيات كأس العالم 2022، إلا أن النادي الألماني تجنب الحديث عن تأكيد غيابه أو عدمه. ويفتتح منتخب السنغال مشواره في المونديال بمواجهة هولندا يوم 21 نوفمبر، ثم قطر والإكوادور.